السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عابدين اللي نجاوبك إن شاء الله. عابدين اللي سالم. أه، أبا نافع سولني عن السجن. الذهيبية. الذهيبية هما هي عبارة عن أسبع بيوت، أقرب لهم تقول لهم قيران. أقرب لهم تقول لهم قيران لأنهم ما فيهم ريايح، ما فيهم شي، لا بيوت وتوب مبنيين من السيم والمسمار ومتان ومضوبلين، وفيهم كليماتيزيرات قطعا، غير بعد لا كليماتيزير وحدها. سجن من أسوأ السجون في العالم حسب اللي نشاهد أنا في مساحة خارج الإنترنت. نحن مطلعين الحمد لله، وأنواع السجون كاملة شناها. أنا ما قطشت سجن كيفتو، ما قطشت سجن يمنع دخول أتاي والقهوة والورقة والتلفزة والموبل، كل شيء ممنوع. كل شيء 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 ممنوع. وممنوع تطيب شي راسك، وممنوع يدخل لك شي ينكال، وممنوع يدخل لك شي ينشرب، وممنوع يدخل لك جميع الوسائل ممنوعة. عندك مسموح لك به دي كليماتيزير، وعندك التمانط، وعندك بطاقتين في كل شمبرة، والله ثلاثة عياو أربعة ملمة يمتلاو لك ملمة. وعندك حفاظة من البلاستيك، حفاظات الأكل هذو اللي يجوا في فريقو من البلاستيك، بلاستيكية، يندار لك فيه وكيلك، يقول له فم البوط مونجي، يعني باطا مونجي، يعني بطة الوكيل. هذا هو اللي عندك من شيء يندار لك فيه وكيلك. القايلة والله 6 عقاب النهار يندار لك فيها عشاك وتوب. هذا هو الخالق عندك من العيشة، راهو ما خالق شيء ثاني فم مسموح به إطلاقا إطلاقا إطلاقا. فم الأمراض، فم الجرب، فم مولي القمع، فم كتيبة مهمتها للقمع، لا تجيك تبطك. الناس فعلا متخالية كي قال أبا على فعلا الدركيين يختاروا الذهبية، يختاروا يشتغلوا بالذهبية لأنها عندها راتب ينعطالها خاطي خلاص الجيش، عندهم راتب لهم هما يقبضوه. تطلع 15 يوم وتقبض ذاك الخلاص. 15 يوم من الشهر طالع، و15 يوم قاض، وانت قابض خلاص الشهر، انت قابض خلاص الشهر حاك. يبقوه كاملين، يبقوا عدو فيه. والمدير عنده خلاص اكثر من ذاك، عنده راتب مضوبل هو ونايبه، ذوك متولين القمع قبال حق. المهم بالنسبة للمنظمات اللي سولتني عنها، المنظمة اللي تدعم الحبس ما هي منظمة قاع واحدة، يدعموها عدة منظمات، يدعموه من باب عنهم شافقين على السجناء، وبعلنهم داعمين وبالوكيل. بعلن السجناء يعود ينقبض لهم وكيل صالح، قال هذا ما هو خالق. فمن لا مارو والشعرية، مارو الشعرية، مارو الأحداث اللوبية، الأحداث اللوبية، الأحداث اللوبية، مارو الشعرية، الأحداث اللوبية، مارو شي ثاني ما هو خالق. ما خالق اللحم، ما خالق فطور، ما خالق كيسو، ما خالق والو. خالق دوش عندك نقر الشمبروت يعني، ودوشات راكمة وشوينة وفيها كرات، شو الحشرات الحشرات الحشرات، والشمبرة قاع كاملة في الحشرات جاية من ذاك لدوش. دوش بلا باب، باب ولا مانطة تدير له التركة مانطة، وقع هما يقول لك المانطة ممنوع ويقلعوها يمشوا بها، يبقى دوش بلا باب. يعني ما فم آدمية، ما فم آدمية. حقوق الإنسان منتهكة قبالة قاع، لا في السجن الذهبية هذا اللي تسمع به. حتى بناء المحاكم وبناء وتوفير الكلمات لهم ووكيلهم، وذا كامل، هذا كامل دعمات ومنظمات، من ضمنهم منظمة قوات اللاجئين هذه، من ضمنهم. يا غير هذا كامل اللي رقوه ولا مازالوا لا يقبضوه. العدالة هذه، مؤسسة العدالة عندنا اللي ينقلها وزارة العدل، عندها ميزانيات تمرقها للمنظمات على أساس أنها موجهة للسجون والمحاكم وبنايهم. هذه الأموال يتقاسموها رؤوسهم
من ضمنهم الوكيل الكبير اللي هو البيلو، من ضمنهم الوزير طبعا دائما، الوزير سياني ذا والله ذاك كتاب والله ذاك كتاب ذاك. إضافة إلى هذا كان رئيس المحكمة العليا، كان منهم، كان الجماعة اللي يوصلها هذاك الشوي اللي يجي من المنظمات. إضافة إلى سكر الورقة اللي ممرقة طبعا للسجون، إضافة إلى تموين السجون. هذا مولي المنع اللي ممنهج اللي كل شيء ممنوع داخل السجن، راهو إضافة إلى ذا تموين السجن اللي يمرق من عند الدولة إنه قايسو، فم قانون داير عليه عنه ممنوع. نحن اللي نقبضوه من عند الخازي، من عنده البحبيني في الهلال، على أساس إنه لا يوصل السجناء، يا غير نحن نمشوه للبيع على أساس على إنه ممنوع السجناء، ممنوع لهم يعيشوا قاع ولا ياكلوا ولا يشربوا، نمشوا شهر يخلوا منه مارو واللوبيا والشعرية و مارو اللوبيا والعدس ومارو الشعرية، والباقي منه اللي يمشوه. ذاك الفطور الورقة السكر ذاك، هاي ميزانية ضخمة من التموين تتقاس منها هذه اللهلاطة اللي في وزارة العدل. وهي هي حقوق للسجناء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤالك الثاني عن سجن الذهبية، كانت حسنت فيه الظروف لعل نعود. لا أنا ذا اللي عشت أنا فيه ذا هو تعود تحسنت الظروف عاقبي. لا إطلاقا إطلاقا إطلاقا. أنا على تواصل مع المساجين من داخل سجن الذهبية ومع أهلياتهم عائلاتهم واللي لا كانت قاع ما حد أنا فهم، كانت خالقة زيارة العائلات. ومن ساعة قاع جات الكورونا عقب ذاك امتنعت بحجة الكورونا، امتنعت زيارة العائلات، زيارة ما ثلاث خالقة. والسجن عاد أسوأ من كانوا قاعدوك اللي منهم يكموا، كانوا أهلهم بعد يجيبوا لهم في الزيارة هباك رايك والو. يعني السجن كانوا قاعد تنجبر أخبارهم بعد قاع اللي منهم تطيع علموا به أهله ورايك السجن والو ما ينظار ما حاك. خلق أساليب ثانية في بعض منهم، واحد منهم والله اثنين عندهم موبلات قليل، اللي منهم عندهم موبل واحد والله اثنين، هم اللي يا حد يتواصل معاه، يتواصل عن طريقهم والله يجبر أخبار الحبس عن طريقهم. الحبس مازال على نفس الطريقة، مازالوا نفس تبدلت الكويتيبة اللي كانت فم وجات بالها كويتيبة ثانية يقر بعد كان مازال رواخي. مازال القانون لا هو قانونه ذاك اللي مسموح به واللي ممنوع مازالوا لهم. الكويتي بها جات التالية بطت فيها ست وحدين منهم كسرت فم واحد والله حركة فمه و اثنين ثانيين فم واحد هم اللي فم خلقلوشي يقولوا له محمد فاضل. ما تتعرف كان هم خشموا وعرفوه كانها عين عدلوا له بعد عطب مانع ولا الانتهاكات مازالت خالقة. إضافة إلى ذيك الوضعية اللي كل شيء ممنوع ما مسموح لك، ما هو ذوك المانط الأربعة ومعاك في الشمبرة فيها 7 الوقت ولا 8 عند مشتركين في ذوك البوطيكات وفي ذيك البوطمونجي، يعني علبة بلاستيكية تقبض فيها وكيلك، علبة متربعة بمقطايتها. هذا هو اللي مسموح لك به من شي فم والله كلمات زير، شي ثاني ما مسموح لك به حاك.